قلت بفتح بتسأل عليكم شوي. طب شيل الفلتر. الضوء فاقع، مش معدل شي بوشي، ليك الحبة مثل ما هي. كان موت عليك عبود، انا كان موت عليكم كلكم وكان بغيكم بزاف ويقبرني ربكم. مرحبا بيك في الجزائر، عيوني للجزائر. زعلانين مني قال، قال الجزائر زعلانة مني قال. يقبرني ربكم، انا بعتذر، انا اسف، انا ما قصدي. يا عيوني انتو، يا زعولين انتو. انا كنت عم بحكي انه عندي حفلة في المغرب وعندي حفلة في تونس، فعملت تحية وبعدين عملت تحية للعالم العربي كله. انتو زعلان، زعلتوا مني، انا ما حكيت شي. انا بحبكم واتمنى اعمل حفلة ببلادكم الحلوة، وكنتوا منوريني بالحفلة وكسرتوا الدنيا بصوتكم الحلو. يا زعولين انتو. صارلكم نص ساعة عم بتسبوني، شو عملت لكم انا؟ اسف والله اسف، ما قصدي زعلكم، حبايب قلبي انتو. انت كثير بشع، ميرسي. انتو ما شي؟ لا بس تعبان، صار لي من الصبح عم صور. يا عيوني ما حكيت اسم الجزائر، يا قلبي انت، يا عيوني انت، انا اسف، انا بعتذر. انا كنت عم بحكي على البلاد اللي عندي حفلة فيها، فعملت تحية للبلاد اللي عندي حفلة فيها، عم خبرهم، بعدين قلت تحية للعالم العربي. طب معقول هلا الاردن تزعل مني ومصر تزعل مني والعراق تزعل مني وكل البلاد اللي ما ذكرت اسمها؟ والله اذا بدنا نقعد كنت بدي اطول كتير على الجمهور، وما سمعت انه في حدا كان عم بيقول لي يا عيوني انتو. والله بحبكم، انا بموت عليكم. وبعدين عم جهز لكم غنية إلكم. دلعت عليهم شوي، هلا بيرضوا. زعلانين مني قال، قال زعلانين مني الجزائر قال. أنا بزعلكم أنا؟ هن من محبتهم فيني زعلوا مني، حق معهم، بعتذر منهم كتير والله. ولعيونكم بالحفلات اللي جاية لأذكر الجزائر كل مرة، كل مرة، كل مرة. بتستاهلوا عيوني، مش بس اني اعمل تحيات للجزائر، انا اصغر بكتير من اني اعمل تحية للجزائر. هاي بلد عريق وكبير وقد الدنيا كلياتها، وصوتكم كان معبي الدنيا. عندي حفلة بالعراق إن شاء الله، عم نجهز حفلة بالعراق، عم نجهز حفلة بعمان، بالأردن، بالمغرب، بتونس، عندي حفلات بتونس. يعني إن شاء الله في عنا هيك كثير حفلات جاية حلوة. طب ومصر؟ تقبرني مصر، عندي حفلة بمصر كمان إن شاء الله. ما بقعد بالبيت وببقى بيناتكم عم بعملكم حفلات. شو عندي أحلى من هيك؟ في أحلى من إني لف البلاد وغني لكم؟ بعرف مجالك بس مالي خلق أكوي. جمانة حبيبتي انتي. تونس جاوبني، ايه في حفلات بتونس هلا عم نحضرها. حفل في الجزائر ما في؟ شرف لإلي، شرف لإلي يكون في حفل بالجزائر إن شاء الله قريبا، إن شاء الله بتشرف. بتشرف بالجزائر والجمهور الجزائري والمغربي والتونسي. انتو بلاد بتجنن وعظيمة، وشرف لإلي انكم بتتابعوني وبتسمعوا موسيقتي الحلوة وانه وصلت لبلادكم الحلوة. وين حفلة بالمغرب؟ بكرة أو بعد بكرة بينزل إعلان، بتعرفوا كل التفاصيل. متى بدك تجي للجزائر؟ إن شاء الله بأقرب فرصة ووقت بتشرف أجي للجزائر. هلا في عندي الاغاني عم نحضرهم، بس هلا بعد جينيس لا تكوي ملابسك سنة، الله يحميك. حبيبتي يا ام جوج وبرني ربك. متى راجع على المانيا؟ عم نحضر حفلات بالمانيا كمان. حبيبي يا حسانو، انتو اللي رافعين راسي ولاد البلد. خالته مبروك ندى يقبرني قلبك، ناطر المقابلة أنا وياكي. خالته عملنا أغنية جزائرية، عندي هيك شي هلا عم حضره، أغنية جزائرية مع فنان جزائري عالمي مكسر الدنيا. خشمك زغران الجنس. الجنس بصغر الخشم. امتى بدك تبلش تنزل اغاني؟ انا بدي تشتاقوا لي، اعطيتكم كتير السنة الماضية، جيناك وملكة جمال الكون وكيفو وويلي وبتهون، كلها كانت اغاني قوية وانتشرت وضربت وهتات وكسرنا الدنيا الحمد لله. فهلا هيك بنتنفس شوي، بتشتاقوا لي شوي قبل الالبوم. كون انا حضرت حالي، عملت لكم كليبات كتير حلوة، وبنجهز كل شي وبننزل بقوة. ام الجوج هي part من الالبوم رح تكون. عم حضر كل شي ليكسر الدنيا، وغنيتنا وعصفورتنا رح تكسر الدنيا ان شاء الله. حبيبتي يا جمان، انا مبسوط اني اخذ شي من كلامك ولحنك اصلا. اول live بحضره انا غدرتهم شوي، يعني ماني مخبر الجمهور انه رح افتح live، لهيك مش كله هون. 9000 على الخفيف. متى حفلة الأردن العقبة؟ أعلنا عن جرش بالأردن. أعلنا عن جرش بالأردن إن شاء الله هيك. يعني أنا شرف لإلي إني أوقف على مسرح جرش، وقفوا عليه عمالقة العالم العربي والعالم. شو مبسوط هاي السنة، يعني عم نحضر حفلات إن كان بالجزائر أو بالمغرب أو بتونس أو بليبيا ممكن، وبالأردن، بالعراق، بأوروبا بلشنا بباري. فيعني أي ممكن تشوفوني بالتمثيل، ليه لا؟ ليه لا؟ بس هيك لسه عندي طموحات فنية كتير، حيبقى عندي طموحات فنية كل حياتي. بتحب الحمادات اللي مو عاملين حسابات fans؟ أكيد، أنا أي حدا بيدعمني من حسابه الشخصي أو من حساب fan، أو حتى ما عنده حساب على انستغرام، بلتقى فيه بالطريق وبيعطيني حب وتقدير لفني، أنا بحبه. live محظور؟ ليه محظور؟ ما دخنت، ما دخنت ولا عملت شي. طيب ليه بدي انحظر؟ انا بدي افتح الشباك بس المطر كثير، اسم الله ما هديت، ما هديت من الصبح. ايه اكتر بلد بتحبها؟ ولو قلت غير مصر حاجي اقتلك. كل البلاد اللي رحت التقيت فيها بجمهوري بحبها، واللي بعد ما التقيت فيها جمهوري كمان بحبها. هلا شو ما قلتولي حالكم الجزائر، لانه معصبين مني، متضايقين مني وما بتزعلوا. جمهور الجزائر زعول زعول. الواحد بيكون بالحفلة مقلوق ومطوش وهيك وما عم يسمع، زعل مني من محبتهم. يقبرني ربهم. ايه شو وضع حفلة بلبنان؟ عنا شي كتير مهم بلبنان، يا رب هيك تهدى الحرب شوي وتروق وبنعمل حفلة بلبنان بتكسر الدنيا. حبيبي يا ساري، انت اللي استاذي، انت اللي استاذ ونجم قد الدنيا، حبيبي انت. شو أكتر أغنية من الألبوم قريبة جدا من قلبك؟ والله كتير بحبهم، يعني في كتير أغاني بحبهم من الألبوم. في أنا بعدها كتير بحبها، في ليلكم كتير بحبها، في يعني في أغاني كتير كبيرة الحمد لله رب العالمين. بتشرف live محظور ليه؟ طيب حسكر وارجع افتح live تشوف ليه محظور.